مشاهدينا الكرام، اهلا ومرحبا بكم. يتجدد بكم اللقاء في قصر الثقافه. الحقيقه مشاهدينا زي ما تعودنا كل اسبوع معاكم قصر الثقافه بموضوع جديد، موضوع ثقافي جديد نحاول بقدر الامكان ان احنا نطل بيه على ثقافه جديده ومعلومات جديده من خلال قصر الثقافه. مشاهدينا عايزين نتكلم النهارده في كتاب مهم جدا، هو أسس التصميم لروبرت جلاب سكوت. وده مهم جدا لأن يعتبر من كتب الأمهات اللي بتدي ثقافة للتصميم وعناصر التصميم. وهل الكتاب ده تأثر بالذكاء الاصطناعي اللي احنا موجودين فيه الأيام دي، ولا مازال من أمهات الكتب في التصميم؟ مشاهدينا الكرام، كونوا معنا من خلال قصر الثقافة. يعد كتاب أسس التصميم لروبرت جلام سكوت من أبرز المراجع الكلاسيكية في مجال التصميم والفنون البصرية، لزيادة على القارئ أمام المبادئ التي يقوم عليها أي عمل تصميمي ناجح، ويشرح بأسلوب علمي مبسط عناصر التصميم مثل الشكل واللون والخط والكتلة والفراغ والإيقاع والتوازن والتناسب، مع ربطها بالإدراك البصري ووظيفة التصميم. قد أسهم هذا الكتاب في تكوين أجيال من الفنانين والمصممين، ولا يزال يدرس ويستفاد منه في كليات الفنون والتصميم حول العالم. وفي هذه الحلقة نقترب من أفكار هذا العمل المهم، نتعرف على رؤيتهم للتصميم باعتباره لغة تجمع بين الجمال والوظيفة وبين الإبداع والعلم، وترجمة للغة العربية ولمعظم لغات العالم. ويعد روبرت جلام سكوت من أبرز الكتاب والمنظرين في مجال التصميم والفنون التطبيقية. قد اهتم بتبسيط المفاهيم الفنية وربطها بالتطبيق العملي، مؤمنا بأن التصميم ليس مجرد موهبة أو إحساس بالجمال، بل علم يقوم على أسس وقواعد يمكن تعلمها تطويرها بالممارسة. ومن خلال كتاب أسس التصميم قدم رؤية شاملة تساعد الفنان والمصمم والطالب على فهم العلاقة بين عناصر التصميم ومبادئه، كيفية توظيفها لإنتاج أعمال تحقق التوازن بين القيمة الجمالية والوظيفة العملية، وهو ما جعل الكتاب مرجعاً مهماً في دراسة التصميم حتى اليوم. يا مشاهدينا، النهارده من خلال حديثنا عن اسس التصميم لروبرت جلام سكوت، يسعدنا يكون في ضيافتنا النهارده دكتور محمد حلمي حامد، استاذ الفنون بكليه التربيه الفنيه وكليه فنون تطبيق. اهلا وسهلا بسيادتك. الحقيقه يا فندم، يعني اختيارك لهذا الكتاب لانه من اسس التصميم، ولا لتعامل شخصي مع هذا الكتاب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أولا بشكر القناة الثالثة قناة القاهرة على هذا البرنامج الجميل. شكرا ليك، شكرا. وبشكر أسرة البرنامج، حضرتك الأستاذة علا عصام والأستاذة المخرجة منى أحمد والأستاذة المعدة منال فراج على إتاحتهم هذه الفرصة لي لكي أتذكر أياما خوالي مضت
مع أستاذ جليل علمني الكثير، هو المترجم الأول للكتاب الدكتور محمد محمود يوسف رحمة الله عليه. علاقتي بهذا الكتاب تعود إلى أكثر من 50 سنة. يا لأن الأستاذ محمد محمود يوسف علمني في سنة أولى، وبعدين ناقشني في الماجستير، وكان طبعا جزء فصل من فصول رسالة الماجستير بتاعتي. ومش أنا بس، ده قعدنا فترة طويلة. كل الدارسين الدراسات العليا في الفنون التطبيقية بياخدوا الفصل الأول في موضوع أسس التصميم. جميل. فكانوا الحقيقة بيناقشوا الموضوع وبيسروه. الكتاب ترجمه مع الدكتور محمد محمود يوسف، اللي هو كان أستاذي ودرس في إنجلترا من 34 ل 39. الدكتور عبد الباقي إبراهيم أستاذ تخطيط عمراني. فده بيبين لحضرتك إن الكتاب مهم لكل اللي بيقوموا بأعمال تتطلب البناء، سواء عمارة، سواء فنون تطبيقية، سواء فنون تشكيلية، سواء تخطيط عمراني، سينما ومسرح. بياخدوا أجزاء من الموضوعات اللي هذا يعني الكتاب هو يعتبر من أمهات الكتب. الكتاب ده بقى تفرع عنه مئات الكتب في مصر. مش أقل من 300-400 كتاب، ومش أقل من 300-400 رسالة دكتوراه وماجستير. أنا نفسي أشرفت على أكتر من 3-4 كتب، 3-4 رسائل في موضوعات مقتبسة عناوينها من الكتاب، ويدرس على مدار العام في مصر بس في حوالي يعني مئات طب هل يا فندم الترجمة هل مست أي أساس في الكتاب؟ يعني هل الترجمة غيرت حاجة ولا نقلته طبق الأصل؟ لا طبعا، هو المترجم عنده بصمته، والبصمة باينة من العنوان نفسه. يعني العنوان الأصلي للكتاب Fundamentals of Design، يعني مكونات التصميم. هم عملوها Principles of Design، كتبوا أسس التصميم. أسس التصميم. ومشيت في مصر كلمة أسس التصميم ديت يعني في كل الكتب، وتفك بقى يعني بعد شوية. يعني حتى في مدخل الكتاب هتلاقي ان كلية الفنون التطبيقية هي اللي طلبت ترجمة الكتاب. كان الأول في بابه في الوقت دوت. وما كانتش الموضوعات مثارة بهذه الطريقة. أنا بقول على الحاجة دي جميلة ليه؟ الأمر حدسي، يعني ده حلو وده وحش، ده مش قد كده كلام. لكن اللجوء مش علميا بقى. المعايير، الضوابط، ان انا افك الكلام دوت، وعشان افهم ازاي انا اعمله كويس. طيب خلينا يا دكتور في حاجة مهمة برضو. الكتاب مازال واخد وضعه واخد اهميته في ظل وجود الاي اي والذكاء الاصطناعي، يعني والتكنولوجيا الجديدة اللي احنا ممكن بترسم حاجة على بعضها بالتكنولوجيا دي. تقدري حضرتك تقولي ان كل الكتب اللي اتعملت وكل الرسائل هي شروح على هذا المتن الاصيل. كلها شروح. والبرامج اللي بتتعمل برضو بتتعمل بنفس الافكار الاصليه. هو ما بدأش من فراغ. روبرت جيلام سكوت هو كتب الكتاب في اغسطس 1950، يعني عمره 75 سنه تقريبا دلوقتي. لكن هو رجع لكتابات قديمه، مثلا هو نفسه شاكر جون دوي الفيلسوف وكتابه الفن خبرة. رجع لكتب كتيرة، وفي نهاية كل فصل بيقول مراجع. يعني كل فصل بيعمله عامل، بما اننا بنتكلم عن الكتاب تحديدا، عامل منهجية تربوية. بيحط فرض وبيبدأ يحط أسئلة للشابتر اللي هو عامله، وبعدين يحط كمان مراجع لو الطالب عايز أو القارئ عايز يرجع لكتب
بتتكلم على النقط اللي هو اللي ذكرها هو في ذكرها. الفصل بالتفصيل. مهم. فرجع مثلا لكاندينسكي، مم. ده واحد من رواد الباوهاوس في كتابه مم. النقطة والخط والمساحة. تمام. رجع لكتابات تعود أصلها إلى دافنشي في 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 عصر النهضة. النهضة يعني في إيطاليا. دافنشي كان أول واحد اتكلم عن المنظور، مم. المنظور ازاي يحقق المنظور. مم. بس في فرق بين الفكر بتاع دافنشي، رغم ان هما الاثنين نفس التكنيك. مهم. دافنشي عايز يحقق المحاكاة مم. اقرب طريقة انه يحاكي بيها الواقع، مهم. يعمل عمق، يعمله ازاي، انواع المنظور صح. ايه. لكن روبرت جيلام عايز ازاي يفهم الشكل، ازاي يخلي الطلبة بتوعه يعملوه شكل كويس. مهم. فبالتالي بيحط دايما تمارين ويحط نماذج ويحط امثله. الكتاب اتفك كتير، وساعات كان بيتفك غلط، مش دايما كان بيتفك صح. مم. طب هو اتكلم عن أسس التصميم، يعني كمثلا كفلسفه. تناسب ووحدة اه وتوازن. هل بالظبط. انتوا فسرتوا، يعني هل انتوا اخدتوا ده كده حتة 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 كده؟ حضرتك انا بدرس الموضوع ده بقالي عشرات السنين، مم. وانا الحقيقه يعني كوني بتكلم عنه، بتكلم اصلا عن الاستاذ اللي علمهولي، اللي هو دكتور محمد محمود يوسف. آه. لانه علم وعطاء بلا حدود. يكفي حضرتك انا لما جيت اناقش الماجستير بتاعي هو ناقشهولي، فكنت بروح له بيته من 9 ل2 4 أو 3 مرات في الاسبوع، نشوف كلمه كلمه وترجمه ترجمه ويستعمل نفس القواميس اللي انا كنت بستعملها. مم. فالصبر على انه يقعد يعلمني بشكل فردي، والصح انك تعمل كذا، والصح انك تعمل كذا، والصح انك تعمل كذا، ده ساعدني، بناني. صحيح. بناني فكريا يعني. فبالتالي الموضوع اللي هو حبه وحب ان هو يدخله مصر مع من الموضوعات اللي انا احبها لهذا السبب. برضو كانوا عايزين يعني من الحاجات الجميله اللي قسمي دخلها في مصر هي التصميم الصناعي. كان عندنا دكتور تم إفاده لإنجلترا، فرجع دكتور مسعد القاضي، ده برضو ترجم كتاب مهم في الفترة دي اسمه الفنون التشكيلية وكيف تتذوقها، لكاتب اسمه برنارد مايرز. ده رجع من إنجلترا، عمل قسم في كلية فنون تطبيقية اسمه قسم التصميم الصناعي، دكتور مسعد القاضي. وقسم التصميم الصناعي برضو خرج أساتذة، خرج أساتذة كتير درسوا المواضيع ديت بصورة فلسفية. جميل. منهم أستاذنا الدكتور عزت سعد. يعني الدكتور عزت سعد يتبحر في موضوع التصميم وفلسفته، وازاي يعني يعلم الطلبة ازاي يتعاملوا مع موضوع التصميم. طيب هنا معنى ذلك ان كتاب أسس التصميم ده ممكن يقرأه أي حد عادي ولا لازم متخصص؟ العادي ممكن يقراه طبعا، مش بس المتخصص يفهم فيه أكتر أو يعرف مصطلحاته. بالظبط. بس هو اصل الكتاب اتلخص كتير وتم تجزئته كتير، لدرجه انه مواضيعه بتدرس للطلاب ابتدائي وثانوي، مش في العالم كله بس، لا في مصر برضه. بيبدا يعلمك يعني ايه اتزان، فبيجيب لك في مقرر التربيه الفنيه موضوع التصميم الابتكاري، الاتزان يعني كذا، اليمين زي الشمال، الاتزان المحوري، الاتزان الوهمي، في المدارس الصناعيه، صحيح. الزخرفيه وغير الزخرفيه، في المدارس المعماريه الصناعيه برضو. فالافكار الاساسيه اللي طلعت من الكتاب كتير. طلعت كميه كبيره ومرت بمراحل حضرتك. يعني المرحله الاولى من بعد الكتاب هي مرحله تفسير الكتاب. طلعوا كتابين ثلاثه
كتاب اسمه مثلا التكوين في الفنون التشكيليه للاستاذ عبد حضرتك مش متذكر؟ لا متذكر طبعا. ازاي؟ حضرتك بتقول انت درست الكتاب ده عبد اكتر من الفتاح مره. رياض. عبد الفتاح رياض. ان شاء الله يكون كل اسم صح، انت شاء عارف الله. الزهايمر والحاجات دي. ف وكتاب تاني طلع برضو في كليه التربيه الفنيه للدكاتره احمد حافظ رشدان وفتحي الباب عبد الحليم، حوالين نفس الموضوع. احيانا دي المرحله الاولانيه ان هم بياخدوا الكتاب، والمرحله دي كان مسموح القوانين بتاعه التعليم والحقوق الملكيه الفكريه كانت بتسمح لعضو هيئه التدريس ان هو ياخد الافكار ويعيد كتابتها ويبسطها عشان يبدا يوصلها للطلاب بتوعه. ما كانتش المعلومه متاحه زي دلوقتي. طبعا حضرتك بتقولي في اي بخش بساله شات جي بي تي مثلا، اي فبيجيب لي بيفبرك كل لي حاجة. بس بيفبرك تفبركه تمام يعني. مش طب خلينا نقول بالنسبه للكتاب ده ايه النقطه اللي في الكتاب اللي حولت فلسفه التصميم؟ يعني الكتاب اكيد مليان نقاط، لكن في نقط معينه او نقطه معينه حولت هي نقطه فهم الشكل. فهم الشكل. ازاي يميز ما بين الشكل والهيئه. الشكل والهيئه. الفورم والشيب. والشيب. ازاي يميز بين الفراغ الحقيقي والفراغ الوهمي. هقول لحضرتك يعني انا بدرسها لاولادي في الكليات، بدرسها بشكل كده قريب من العربي زي ما حضرتك عارفه، انا خريج عربي برضه. يعني فبقول لهم ان احنا عندنا في النحو مثلا في جمله اسميه وجمله فعليه، شبه جمله. ال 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 التصميم برضو في جملتين اساسيتين. في جمله تو دايمنشن، مستويين بعدين. انا بعمل غلاف كتاب، بعمل عنوان، بعمل بوستر، فانا بتعامل مع ايه؟ بعدين اتنين. ده بيبقى شكل طول شكل على ارضيه. ده شيب. شكل على ارضيه. دي الجمله التصميميه الاولى. الجمله التصميميه الثالثه بقى لما بعمل منتج 3 ابعاد. 3 دايمنشن. 3 دايمنشن. لما اعمل 3 دايمنشن ما بقاش شكل وارضيه، بقى كتله وفراغ. بقى كتله وفراغ. بقى يعني انا مفيش حاجه اسمها حجم كده. بالظبط. كتله لها حجم. لكن الشكل له مساحه. تمام. دي جمله لها جمله اللي هي شكل على ارضيه، لها طرق طبعا. ومفردات ومراحل طويله. والجمله الثانيه اللي هي كتلة على فراغ. المعماريين واللي بيعملوا النحت واللي بيعملوا المنتجات واللي بيعملوا الخزف يهتموا قوي بالجملة ثلاثية الأبعاد. الكوميرشال ديزاينرز اللي هم بينتجوا البوسترز والملصقات والكتب والأغلفة وبيعملوا الصحف وبيعملوا الحاجات دي يهتموا أكتر بالإيه؟ بالحاجات اللي 2 دايمنشن. في النص حاجات شبههم، يعني بعمل سجادة مثلا. بعمل سجادة. لما أعمل سجادة أنا بتكلم عن 2 دايمنشن. بالظبط. أنا هسقطها ك2 دايمنشن، لكن لما أجي أنفذها لها سمك. أكيد لها سمك. بس أنا أثناء ما بصمم بشتغل كأني بعمل 2 دايمنشن، كأني بعمل طيب ما تيجي نتكلم في حد غير جلام سكوت، وكانت اسمها ذا كوين اوف كيرفز، زها حديد. يعني زها حديد من الناس اللي كسرت كل القاعده وقالت ان انا هخرج بره المستطيلات والكلام ده كله، وقالت ان مفيش مستحيل. بص حضرتك، ده بوست مودرنزم. بوست مودرنزم.
انا كانت الدكتوراه بتاعتي ربنا يرحم المشرفين بتوعي واللي ساعدوني، دكتور احمد كمال، دكتور سعيد فرحات، دكتور محمد محمود يوسف. كانت عن التكوين المعماري المعاصر، ايوه. العمليه الابتكاريه. انا حبيت افهم يعني ايه ابتكار، بس اربطه بالايه، بالتكوين المعماري المعاصر. هو التكوينات الغريبه اللي عملتها زاها حداد، واللي عملها بيتر ايزنمان، واللي ايوه. عملها جون فرانك جراي. فرانك جراي، التكوينات المعماريه الصعبه ديت اتعملت بعد آه، تفكيك فكره البوست مودرنزم والديكونستراكشن، التفكيكيه. مم. ان انا ازاي افكك الاشكال. الزاويه القايمه ديت ما مش موجوده في مش الطبيعه، هم موجوده. قالوا دي مش موجوده، اه. مع ان كتابات هربرت ريد مم. كانت بتدشن للنظريه دي. لان قال لك الزاويه القائمه دي مش موجوده في الطبيعه. مم. لكن دلوقتي الاله بتعمل لنا زوايا غير قائمه وبتعمل لنا زوايا قائمه. مهم. ف ف ف ف ف زها حديد اعتقد انها خرجت من ده، وقالت ان هي سموها حتى ساعتها معماريه الورق، يعني اوراق بس، يعني هي تحط الديزاين بتاعها على ورق ما تنفذوش، لكن نفذته لا، في دول بيتنفذ كتير طبعا. جدا. ممكن الدول العربيه حاجه بسيطه، لكن نفذت في امريكا كتير. ابتكارات الاتمته والكمبيوترايزد. مم. الكمبيوتر ساعد كتير قوي في تحليل الاشكال وتفصيلها. ما انت عشان تعملي شكل اه. لازم تعرفي ازاي تفصليه. صحيح. نفرض ان انت بتعملي تيير اه. او فستان، مم. عجبك رسمتيه كده، ازاي هتفصليه؟ ازاي ازاي هتفكي الاكمام وحطه على ارض الواقع؟ وتبقى على ارض الواقع وتتخيط مع باترون، بعضها لازم يبقى في باترون. لازم تفصيل الشكل. اه. الكمبيوتر والحاسب الآلي ساعد في عملية تفصيل الشكل ديت، وبالتالي ساعد بيتر ايزنمان، وساعد جراي، وساعد فرانك جراي، وساعد زاها حداد في انهم يحققوا الاشكال الغرائبيه اللي كانت في خيالاتهم، ويعملوها اشكال معماريه صحيح. وعماره موجوده. عماره لكوربوازيه ماتت، يعني عماره لكوربوازيه بتاعت الصناديق. المقاييس والصناديق ماتت. دي حقيقه. طيب ماتت. خلينا يا ريت المعماريين اللي عندنا ده يعرفوا المفروض انها بقى، ماتت. يعني خلاص الدنيا اتغيرت، وبقى معانا اي ممكن يفك لك الشفره بتاعت الشكل ده، ويقول لك ممكن تعملها ازاي. ويدمجها. انا كنت في احد البرامج قريب في قناتكم، كنا بنتكلم عن التراث المادي والتراث، ازاي نجمع التراث بتاعنا ونحطه في قلب المنتجات بتاعتنا عشان تعيش. جميل. وهويتنا تستمر. طيب يعني حضرتك بتنصح ان اللي مهتم بالتصميم ان يقرأ هذا الكتاب؟ هو اللي بيقرا هيقرا، اللي بيقرا هيقرا يعني. بس اعتقد ان المتخصصين يقروا اكتر. صحيح. المتخصصين يقروا اكتر الكتاب. طيب خلينا الكتاب حضرتك، رغم ان انا درسته عربي وانجليزي من اكتر من 50 سنه، ما زلت لما بقراه تكتشف حاجه جديده. بقراه بكل حرص، زي وكاني قاعد بتعلم. كل كلمه جنب كلمه. هو عايز يقول ايه؟ هو قال كده ليه؟ هو حط الشكل ده ليه؟ هو يعني هيكل الفصل ده هيكله كده ازاي؟ الفنون الراقيه والكتابات الراقيه دايما لها مستويات من التلقي. صحيح. يعني اقول لحضرتك على حاجه. احيانا كان بعض اعضاء التدريس مثلا ياخد الافكار اللي في الكتاب ويعملها. فطبعا هو عايز يعلم الولاد اللون مثلا. فيقول له اللون في لحاء شجر، في اللون فيقول له ايه مثلا؟ في اللون وفي الشكل وفي ويقول له في الملمس. طب هو في الكتاب الاصلي بتاع روبرت جيرام سكوت ده ما تكلمش عن الملمس بس، ده هو سماه المظهر المرئي للسطح.
يعني الملمس مش هو الحاجة الوحيدة اللي أنا أبص فيها على السطح. ممكن السطح يبقى زجاجي اه. فملوش ملمس، ممكن يكون معتم فما مش ملمس، ممكن يكون لامع زي الحاجات الذهب والفضة لامع، فهو مسميها المظهر المرئي للسطح. وفي طرق لدراسة الإعتام ودراسة اللمعان ودراسة انكسار الضوء في قلب مش كلها. البعض لما خدها راح شاطب على المظهر المرئي للسطح وراح حاطط الملمس، ويقول لك الملمس ممكن، وراح حاطط بقى ايه صور للملامس، صخر، لحاء شجر، بصمة ايد، كلها ملامس. هو ليه؟ لان هو دماغه في التشكيل. بينما العلم حاجة تانية. أنا مش بشكل بس، أنا بصنف الحاجات، بصنف المواد عشان أقدر أتعامل معاها، أقدر أبني بيها. طيب خلينا نقول لما حضرتك بتشوف حاجة بتقول ده تجيب تشوه بصري، حاجة مش راكبة على بعضها، هل لأن حضرتك درست هذا الكتاب ولا ان ده بيبقى حاجه طبيعي في الانسان، انك ممكن تشوف حاجه تلاقي لا ده مش مريح؟ من الحاجات الجميله في الكتاب انها بتعزو بعض القوانين زي النسبه والتناسب. أيوة. والحاجات دي اللي قوانين موجوده في الطبيعه. ايوه. هي ربنا سبحانه وتعالى. ولينا استاذنا الدكتور عزت سعد له كتاب اسمه النافع. النافع يعني هو ابتدى، عارفه حضرتك اقول لك زي ايه؟ زي ما مثلا الدكتور زغلول النجار بيتكلم عن طبقات الارض فبيجيب امثله من القران الكريم او كده. لكن الدكتور عزت بقى بيوريكي انه الجماليات ديت موجوده في الطبيعه، خلق ربنا، موجوده في الطبيعه. انت حضرتك لما بتمسك مثلا اسماك ملونه بتشوف قد ايه تقسيم الالوان والتلوين، سبحان الله. واحيانا كمان البنى نفسه، يعني مثلا الشكل الحلزوني. الشكل الحلزوني ده بينمو بنسبه 1:1 ك1:2 ك2 إلى 3 ك3 إلى 5 ك5 إلى 8 جميل. نسبه معينه متكرره لها طريقه في اضطرادها، بتجمع الاثنين وتبقى هم الثالث اللي بعديه. يوريكي بالصور انه ده موجود في اللوالب، النباتات اللولبيه، موجود في الامواج بتاعت البحر، موجود في الاعاصير والزواحف، موجود في بعض القواقع اللي هي والمحارات وازاي بتطلع منها. فالقوانين موجوده في الطبيعه، احنا بس بنحاول نفهم او نكتشف القوانين اللي موجوده. طيب لو قلنا مثلا احنا مثلا في سنه 2100 مثلا، هل يصلح هذا الكتاب بأسس التصميم، بالتلوين، بالمقاسات، بالنسب؟ هل يصلح لبعد كده ولا هيجي وقت لا ما ينفعش ان انا ادرس كتاب بأسس التصميم لان هيبقى فيه حاجات حديثه احدث من كده كتير؟ هو مش خاص بالموضه ولا خاص بالطراز. يعني هو ما بيقولكيش ده لوي كان ولا الموضه مثلا الذهبي ولا اللون. لا، هو مش بيتكلم على اسس. هو بيتكلم على الاسس. هو حضرتك عامل زي ايه؟ زي كتاب بيقول لك مثلا ايه، فقه الصلاه او فقه الصلاه مثلا لازم تبقى كذا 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 كذا، زي اسس علم المحاسبه، اسس علم الاقتصاد. بيحاول يفهم الجمال وازاي يتبني من خلال معايير موضوعيه. هو اول حد يعني جمع الحاجات دي كلها في لحمه واحده. كان في دراسات عن الضوء ومن ضمنها دراسات حسن بن الهيثم. كان في دراسات عن النسبة للكندي. كان في دراسات قلنا عن العمق والمنظور زي الدراسات اللي عاملها دافنشي وطلعت في كتابه التصوير. هو دافنشي ما عملش كتب، هم واحد من تلامذته بعد 130 سنة من وفاته جمع المخطوطات بتاعته وعملوا كتاب التصوير. بس المفروض في العهد بتاع العصور المظلمة في دافنشي
كان عندك في الدول العربية العصور الوسطى. تقدم. العصور الوسطى لا العصور مش ولا هي المظلمه اسمها ولا العصور الوسطى، لا المظلمة. لا اسمها العصور، اسمه عصر النهضه. عصر النهضة المظلمه اللي بعد والوسطى المظلمة، قبل كده. وبعدين دافنشي اه ورافائيلو ومايكل أنجلو. الجماعه الثلاثي ده بتوع فهو كان عندنا احنا، لا كان عندنا عصر نور. يعني كان في العرب اعتقد ان هم برضو عملوا للتصميم وعملوا زي الخوارزمات او غيره. طبعا بدليل التكوينات الهندسيه البديعه طبعا اللي ما في زالت مذهله. طبعا في المساجد، في آه. غيرها في غيرها في غيرها، تشكيلات وتركيبات. وشغل الارابيسك وشغل طبعا طبعا. الحقيقة طبعا هو أسس التصميم لروبرت جلام سكوت هو من الكتب الأمهات زي ما حضرتك ذكرت، وإن هو اتاخد منه كل جزء كده لوحده بيدي طبعا أسس علمية للتصميم. بتمنى إن فعلا ال AI ما يخفقش بقى، وإن هو يمحي هذه الكتب، لأن الكتب دي من الكتب الأمهات. وفعلا المتخصص اللي عايز يعرف كتير عن التصميم يعني دايما ننصحه بيكون في مكتبته روبرت جلام سكوت أسس التصميم. الحقيقة دكتور محمد حلمي حامد أستاذ الفنون بكلية تربية فنية وكلية فنون تطبيقية، أشكرك شكرا جزيلا. ميرسي يا فندم. شكرا لحضرتك. ميرسي ميرسي. مشاهدينا الكرام، بكده نكون وصلنا نهاية حلقتنا النهارده من قصر الثقافة. شكرا وإلى اللقاء.